ربط الأحزمة. عما قليل سنحلق معا وجهتنا حافة الفضاء الخارجي. نتمنى لكم رحلة سعيدة إلى خارج كوكب الأرض. أنت لست في أحد أفلام الخيال العلمي، بل على متن طائرة سياحية تعمل بالطاقة الصاروخية. فوجهتك السياحية ليست من مطار على الأرض إلى مطار على كوكبنا ذاته، بل من الأرض إلى الفضاء الخارجي. ولا ينقصك لخوض هذه التجربة الآن إلا بضع مئات آلاف الدولارات. أما إن كنت من جيل الألفية المقبلة وتعثرت بهذا الفيديو مصادفة على شبكة الإنترنت البالية والقديمة، فلربما كنت أصلاً تقطن خارج هذه الأرض، أو على الأقل تقضي إجازتك على ظهر أحد كواكب المجرة. هذا ما قد يكون عليه الحال يوماً، لكن حال اليوم ليس ببعيد. فها هي رحلة جيف بيزوس السياحية تنطلق إلى الفضاء، لتكون الثانية بعد أيام من رحلة ريتشارد برانسون الذي كتب تاريخاً جديداً في عالم رحلات الفضاء الترفيهية. بعد تنفيذ أول رحلة سياحية للفضاء في مركبة فيرجن جلاكتيك، كان على متنها الملياردير برانسون، حيث قضى برفقة 3 ركاب آخرين وقائدين المركبة بضع دقائق في الفضاء على ارتفاع يزيد عن 85 كيلومتر. بعد أن أقلعت الطائرة من قاعدة سبيس بورت أمريكا في ولاية نيو مكسيكو، ما جعل برانسون أول سائح فضاء في التاريخ. عقب سنوات طويلة من الاستعداد كلفت شركته 17 عاماً وملايين الدولارات، فقد أعلن برانسون عن نيته صنع طائرة فضائية عام 2004، واعتقد أن بإمكانه بدء خدمة تجارية بحلول عام 2007. لكن مصاعب تقنية أدت لحادث تحطم قاتل خلال رحلة تطوير عام 2014. حولت المشروع حينها إلى أحد أبشع كوابيس برانسون، الذي رفض الاستسلام واستمر بالإنفاق على مشروع سياحة الفضاء، حتى وصلت فيرجن جلاكتيك إلى الفضاء لأول مرة عام 2018، ثم كررت هذا الإنجاز عام 2019 ومرة أخرى في مايو من عام 2021، وفي كل مرة مع طاقم بسيط قبل أن تحصل أخيراً على إذن رسمي لبدء الانطلاق بعملاء. فكان أول العملاء مالك الشركة ذاته، حيث جلس مع مرافقيه في مقاعد تتحرك لإدارة قوة التسارع عند الارتفاع إلى الفضاء وعند النزول إلى الأرض. كما حصل كل راكب على شاشات خلفية للمقعد تعرض البيانات الحية للرحلة، مع تصميم 12 نافذة كبيرة لضمان عدم اضطرار أي مسافر إلى التنافس للتمكن من الرؤية حين يفك حزامه في قمة الرحلة عند انعدام الجاذبية ليطفو بحرية داخل المقصورة، إضافة إلى وجود مرآة كبيرة في نهاية المركبة ليتمكن سياح الفضاء من رؤية أنفسهم وهم في حالة انعدام الوزن، وهو ما سيستفيد منه العملاء الراغبين برحلات مشابهة بدءا من عام 2022، إذ دفع بالفعل 600 شخص مقدما لحجز الرحلة التي ستتكلف $250,000. وسيرى سياح الفضاء خلال الرحلة تحول السماء إلى اللون الأسود مع الاستمتاع بمنظر الأفق بينما يبتعدون عن الأرض، قبل أن يحلقوا على مدى 5 دقائق في منطقة انعدام الوزن دون خطر التيه في الفضاء، جراء عدم تصميم المركبة يونيتي لبلوغ السرعة والارتفاع اللازمين لإبقائها في الفضاء للدوران حول الأرض. حرب سياحة الفضاء. رغم أن ريتشارد برانسون سبق نظرائه الأثرياء من المهتمين بسياحة الفضاء مثل إيلون ماسك وجيف بيزوس، إلا أن المنافسة ما زالت محتدمة بين أثرياء الكوكب للسيطرة على هذه السياحة. القصة بدأت منذ بداية القرن 21 عندما دفع 7 أثرياء مبالغ طائلة من أجل زيارة الفضاء الخارجي، لكن هذه المغامرة التي أشرفت عليها وكالة الفضاء الروسية توقفت عام 2009، وبعد نجاح أول رحلة فضاء سياحية من أمريكا طفى على السطح الآن مشروع جديد لجيف بيزوس مؤسس شركة أمازون، فانطلقت رحلته إلى الفضاء يوم 20 يوليو من عام 2021 تحت إشراف شركة بلو أوريجين للصواريخ التابعة لبيزوس، لتمثل أول رحلة على الإطلاق لصاروخ السياحة الفضائية نيو شيبارد دون المداري، وعلى متن مركبته جيف بيزوس وشقيقه مارك بيزوس.
إضافة إلى والي فانك المرأة ذات 82 عاماً التي كانت تعمل ربان طائرة. خريج المدرسة الثانوية الذي يبلغ من العمر 18 عاماً الشاب أوليفر دامين، الذي شغل مكانه برحلة الفضاء بدلاً من الملياردير المجهول الذي دفع 28 مليون دولار من أجل رحلة متعة ل11 دقيقة لحافة الفضاء، لكنه عاد واعتذر بسبب تضارب مواعيده على الأرض مع مواعيده بالفضاء، ما يضيف رقمين فريدين لرحلة بيزوس التي ستحمل على متنها أكبر وأصغر إنسانين وصل إلى الفضاء بالتاريخ. مناطيد الفضاء. ليست الطائرات والصواريخ وحدها من تصل إلى الفضاء، فللمناطيد حصة أيضاً. بعد أن أعلنت شركة سبيس برسبكتيف الأمريكية المتخصصة بالفضاء البدء بتنظيم رحلات سياحية إلى الفضاء اعتباراً من العام 2024، وهي رحلات ستتيح للمشاركين بها الصعود إلى طبقات الجو العليا بواسطة بالون عملاق والاستمتاع برؤية كوكب الأرض من الخارج في تجربة غير مسبوقة، حيث طورت شركة سبيس برسبكتيف بالفعل ما سمته سفينة الفضاء نبتون على شكل بالون عملاق أشبه بالمركبة الفضائية، يقوم بالتحليق نحو طبقات الجو العليا حتى يصل لارتفاع يصل لنحو 10,000 قدم. ويتضمن هذا المنطاد العملاق قاعة مشروبات صغيرة ودورة مياه، إضافة إلى نوافذ زجاجية كثيرة تتيح للركاب الرؤية من كافة الاتجاهات. أما الحمولة القصوى له فهو 9 ركاب فقط، بينما تستغرق رحلة الصعود 2 ساعات فقط، قبل أن يظل العملاق معلقا فوق الكرة الأرضية من جهة المحيط الأطلسي ل2 ساعات، ومن ثم يعود إلى الأرض في رحلة هبوط تستغرق 2 ساعات أخريين. ورغم أن الشركة بدأت تجاربها في عام 2021 دون وجود بشر على سطح المنطاد، إلا أن أول رحلة من هذا النوع تقل سياحاً ستكون في العام 2024، وستكون تكلفة الرحلة الواحدة للسائح الواحد نحو 125 ألف دولار أمريكي، وأنت في حال ادخرت من راتبك بضع مئات آلاف دولارات نهاية العام. هل ستسافر إلى الفضاء على متن فيرجن جالاكتيك ونيو شيبارد؟ أم أنك ستكتفي برحلة قصيرة على متن المناطيد الفضائية منخفضة التكاليف؟